أهلا ومرحبا بك هنيئا مريئا مريئا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. الله أكبر ما شاء الله يفتح عليك. من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. الله أحسنت. أحسن ما شاء الله شيخ ما شاء الله بارك الله في عمرك. شيخ سلام. آمين. شيخ سهيل. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله شيخ سهيل. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. الله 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 ما شاء الله يا أستاذ أحسنت بارك الله فيك. إذ نادى ربه سهيل ما شاء الله. الله. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا. वीडियो आगे शेयर करें जज़ाक अल्लाह खैर. واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. الله ما شاء الله أحسنت يا أستاذ ما شاء الله أحسنت. وإني خفت المعالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا. الله ما شاء الله جميل جميل. بداية جميلة ما شاء الله. الله يزيدك. أحسن. وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. الله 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 ما شاء الله أحسنت أحسنت يا أستاذ ما شاء الله. ما شاء الله شيخ سهيل. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله يا أحسنت يا أستاذ ما
يا أستاذ. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. الله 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 الله. الله يا شيخ كأنك هو في الحقيقة ما شاء الله. إذ نادى ربه الله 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 الله. أحسنت يا أستاذ يا فنان. قال رب إني وأنا العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شيخ سهير ما شاء الله، شيخ سهير ما شاء الله. نعم الوقوف ونعم الأداء ما شاء الله. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي ما شاء الله. جميل جميل يا أستاذ ما شاء الله. الموالي من ورائي مكان. أبدي من لدنك وليا. هكذا ما شاء الله. نعم ما شاء الله. يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا زكريا. أحسنت يا أستاذ ما شاء الله. بارك الله فيك. أعزك الله. ما شاء الله يا شيخ سهير. يا زكريا إنا نبشرك ما شاء الله. اسمه يحيى. اسمه يحيى. اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. الله الله الله. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي كده يا حبيبي. وبلغت من الكبر عتيا. الله الله ما شاء الله. قال
ما شاء إن شاء الله. الله. جميل ما شاء الله يا أستاذ. أحسنت. يا صاحب المهمات الله قطعة قلوبنا. قال كذلك قال كذلك الله الله ما شاء الله. ما شاء الله احسن أحسنت يا أستاذ ما شاء الله. أحسنت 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 أحسنت. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس احسن فخرج على قومه من المحراب إليهم أن سبحوا فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. الله الله. احسن فخرج على قومه من المحراب إليهم أن سبحوا يا أستاذ ما شاء الله. بارك الله في عمرك يا أستاذ. كمان الله. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. الله الله الله. أحسنت يا أستاذ. وبرا بوالديه ولم يكن
الله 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 الله. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. أحسن. ما شاء الله أحسنت. الله क्या शेर وسلام علي يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. جميل ما شاء الله. أحسنت. الله الله الله. والله أكبر ولله
أستاذ ما شاء الله. الله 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 الله. صدق الله